خبر عاجل عن حكيم زياش، وزير الاسرائيلي يرد على حكيم زياش. اولا حكيم زياش انا من العشاق ديالو، من المتابعين ديالو، اعرفه منذ 2016 قبل ما يتشهر في المغرب مزيان، قبل ما يلعب مع اجاكس امستردام. وكما كتشوفوا حكيم زياش انا عارفينه، احنا كذلك حنا خوتنا فلسطينيين وشنا الحالات ديال الاسر الفلسطينية وهذه. وكما كتشوفوا حكيم زياش كيردوا عليه بعض المسؤولين الاسرائيليين في المواقع التواصل الاجتماعي، ولكن حكيم زياش راه تيبقى اجمل لاعب. انا اول متضامن مع حكيم زياش. حكيم زياش اجمل لاعب واروع لاعب. حكيم زياش محبوب. اللي قلتي لي حكيم زياش يقول لك هذاك السيد هذاك السيد محبوب. ما نقدرش نوصف نقول لكم الكلام اللي غنقول. هذاك السيد محبوب الجماهير. اللي قلتي لي علاش هو سبحان الله داخل قلوب المغاربة. حكيم زياش، حكيم زياش داخل قلوب المغاربة. حكيم زياش كلشي تيبغي، كبير وصغير كلشي تيبغي. حكيم زياش التواضع والاخلاق. تحياتي. لا انا نشوف ماشي تنلحس ولا شي حاجة، انا بخدمتي الحمد لله، ولكن حكيم زياش من اجمل اللاعبين. تحياتي لكم، وكان معكم امين الفلاح.